guys رح نعمل مقلب بكارمن، نخليها تبكي. نخليها شو؟ تبكي. ايه يعني رح نعمل مقلب استفزاز، استفزاز الله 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 الله. وتجاهل. عشان اليوم عيد ميلادها. ايه اليوم عيد ميلاد كارمن، وهي مفكرة انه نحن مو عاملين شي لإلها، بس لا هاد بابا اللي عم يطلع، بس نحن محضرين لها مفاجأة بنهاية الفيديو. خليكن معنا لنهاية الفيديو. Hi guys، كيفكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد، vlog جديد وفيديو جديد. اليوم عنا يوم unboxing للهدايا اللي جودي. Unboxing عنا اليوم. Unboxing. Unboxing. شو unboxing؟ Unboxing. Unboxing. المهم لا نحن اليوم حنفتح الهدايا. إيه. خلص هيك اسهل. اليوم ليلاس حابة تفتح الهدايا اللي اجوها بس طلعت بالسلامة من المستشفى. إيه. وفي هدايا صورنا لكم اياها بالفيديوهات السابقة اللي مرقت، إيه. ما رح نرجع نصورها مرة ثانية. يلا جاهزين؟ قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا تحطوا like و share و subscribe. يلا تعالوا معنا. تعالوا معنا. يلا بلشوا. اول شي ليلاس شو بدك تفتحي؟ شو؟ شو بدك تفتحي؟ خليني اقرب شوي قدام، بدي افتح اول شي. خليني اورجي هي باكيت ورد. Guys هي كثير حلوة ما شاء الله، شوفوا. حلوة. هاتيها okay. يا انا من هون تروح تشرح. خلص خلص. بلكي شقيتيها كمان عن جد، بلكي شقيتيها. انا بدي شقة، انا بعملها عم اعملي بحكي. انت شقية بعدين. Okay شوفوا guys هدول الوردات اللي بال box. شو هي شلمونة؟ عن جد احطها بكل شيء، بس كثير حلوة، كثير بتلمع، wow كثير حلوة، شايفين؟ ايه كتير حلوة. Wow شوفوا عصير مع ما بعرف شوكولا. ايه عصير مع شوكولا هيك. فرجيني وشها هون من لون بيجامتك يا ليلاس. ايه والله. زي okay. وهي guys كمان كثير حلوة، شايفين؟ بحط فيه الخواتم يعني اكسسوارات او اشياء تانية يمكن. ايه كثير حلوة بصراحة، انا حبيتها، وهيك الاشياء اللي جواتها كمان حلوة. ايه وكمان جايبت لي شو هاد؟ عطر؟ ايه عطر. ايه جايبت لي عطر كثير ريحته حلوة. ما حيزبط الغطا معها. بركي زبط. لا ما يلا بخينا بخة خلينا نشم. لا ما تبخي ما تبخي. ليه؟ مشان صدرك ماما. امي والله طاب صدري. إيه الحمد لله. Okay انا بخي بخ بخ عطر كثير قوي. بخي بخة انا صغيرة. باخذ عطر اللي جبتولي اياه بعيد ميلادي. خنقتوني بريحة العطر. هاتي هاتي زمان. هاتي شمي لا، شمي دي شمي. خلاص. اوه حلو ريحته. شمميها طيب لاختك، ما شفتيها بدها تشم، شمميها ماما. شميتها. شمي هون هون هون. شميتها. Okay ريحتها كثير حلوة على فكرة. ايه وهلا كمان جايبت لي face mask بالعسل. بالعسل. انه بتاخذي ال mask وبتدهنيه على وشك. لا mask عادي. Okay هي كانت محطوطة بس هلا يعني بس هيك كثير كثير هي على فكرة حلوة. يلا افتحيها ونفرجيها. افتحيها كمان. شوفوا guys، wow كثير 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 حلوة. استني. يعني الطوق اترك شوي، يعني الطوق مع حلق مع اسوارة هيك قلب حب، كثير كثير حلوة. دخل امي ما بدي صور مع الفيديو. طولي بالك كارمن. آدم ماما وطي صوت الموبايل. بس بنضحك عليكي لانه عم بتقولي ما حلو. خلص خلص بدي بنات. خلص ماما خلص. ما بعرف شو. يلا اهدوا. كثير حلو. لا سكري يا امي. هلا بدي هلا شو رايك تلبسيه؟ تلبسي. Okay يلا تعال نلبس هاي عروس جديدة. لا ما في داعي انت تلبسيها، هي بتلبس لحالها. Guys هي حلقات بدي البسهم كثير حلوين cute ماما. ماما هلا هذا خلخال ولا اسوارة ولا لا ما بعرف ليلى شو هاد. اسواره. على فكرة فيك تأشري عليه من هون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اختي ما عاد بدي العب معك، انا ما عاد بدي العب معك، يخرب بيتك. اعطيني ساعدك. خلي إيميلي تساعدك او كوكو. بدي مثلهم انا خلص. لا لا بتخبيها. هذا فكرة، حطي لي بابي فكرة. حط حط هي. هي. هاي هلا بدك تفكن هيك. اعطيه اعطيه هي لما البس. okay حالبس هلا الطوق كثير كثير حلو، شوفوا. رح احاول البسك اياه هون. okay. إيه هدول كيف بيفوتوا امي؟ شو الحل هدول؟ بعطيني الثاني لبسها اياها. بينفتحوا اكثر. وين؟ هيك كانوا خربتي لي اياها. شفتي ماما خربت لي اياها. ليه شلون؟ وقعت. شو هيك ما زدت طولي لها اياها. اي كارمن. والله مني. كارمن. وينها؟ شو بك انت صرت ذكية؟ ليك. وينها؟ ليك. لقيتها. لقيتها لقيتها. لا لا انا لا انا حطها. لا انا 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 قدرت احطها. وليه؟ انا قدرت كارمن، انا قدرت خلص احطها. لا انا امي رجعتي وقعتيها. خربوه خربوه للاكسسوار. لا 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 كارمن هي انت. ايميلي لا okay شوف خربت اساميهم انا. كان معطيني اياها. يا ما خليتها احط لك منكير انا لا انا حطيت لها منكير ليلى. شوفوا حطيت لها منكير. طق طق طق. لك هاي كارمن. انا ما رجعتها لليلى، انا ما رجعتها لليلى. والله شوف شوف هات. ممكن تسكتي انت ممكن تسكتي كثير غريبة اطفال انت عن جد. بعرف شو صار لها، غيرانة لاني طالع احلى منها. لا ما غيرانة. طيب زبطوا لي هي ماما. هاتي انا بظبط لك اياها. كان كان زبطي 1000 مرة. خلص بقى تنقوا. 2000 years later. guys لبست الحلقات. وهلا حلبس الطوق بس دقيقة هيك على السريع عشان نلحق نفتح كمان باقي الهدايا. ساعدين. هاتي هاتي. هلا بتخربيه مثل الحلقات هاتي. لا لا كارمن stop. طلع لفوق كده وطلع لفوق. فتح. ايه هاتي هاتي. فتح. شكرا. okay شلون هي مركبة؟ تعال نجرب بابا، تعال بدي اضيفك. ترى حتى الطاقة استعين بأبوها. طب خلي كارمن تلبس لك اياها. لا مو كارمن. okay هيك لازم نفوت وبعدين هيك. هي مثل الاسوارة. لا لا مو بس هيك. لا مو اسوارة، ما بعرف. شو ده طولة؟ ده طولة. ده طولة طولة يا يكون هيك هيك. لا كتير كبير. منيح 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 خلص بس منيح. okay يلا. okay هلا حلبس الاسوار. الاسوارة. عطي كارمن تساعدك. هاتي ساعدك. بدك سكينة؟ في عنا بس سكينة. خلص ما في داعي ما في داعي ما في داعي. كارمن بتكسري والله انا بعرفك انت يعني. كارمن خلص. لا زبطت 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 كارمن زبطت. تعالي كارمن تعالي زبطت. خليها تساوي اللي بدها اياه. هدول اشياء شو دخلك انت؟ ايميلي ايميلي stop. اسكتي ايميلي. سعد انا بتزبط معك. خلي كارمن تساعدك. لك امي ما سام حب اركبها ما ان شاء الله هدول بس تبعاتها. طب ساعدك انا؟ ايه امسك لك اياه. حطي اخر نقطة هون، شايفة؟ لك لا مو هون هون. شفتي ما بتعرف ما بتعرف. نجرب خلاص. لا هاتوا هاتوا. لا لا كارمن لا انا ما خلص. اوعى. لك استني استني هاتوا. شوفوا شوفوا شلون كثير حلوين. ايه والطاق والحلقات. هلا بيوع. okay هلا حنفتح هذا الصندوق. كفكرة كفكرة كثير راتب حلو، بس هلا يعني كثير كان راتب بس نكشناه. راتب؟ راتب. شو راتب ميلاد؟ مرتب مرتب لا، مو راتب. راتب. لا مو راتب. أخذتي راتب. فينا نقول راتب، فينا. يلا ما عليك. يلا شوفوا هاي mask. لحط العيون. Stop. لك طولوا بالكم، خلص ماما مصور. حبسنا. كارمن اتركي اختك تعرف تحكي. Okay guys، so هاي بيجي للعيون، بتحطوه هيك انه هيك بعدين زي skin care. هيك بتسكريه هيك وبتنامي الثانية بتفيقي عيونك fresh. Okay، هون عندي سبراي لشي الشعر، رموش. ساعدوها يا اولاد خليها تخلص. هون عندها رموش، شوفوا على السريع. هون عندها رموش، طلع شكلها. خلص حكي انا خلص. يلا شوفوا كارمن، ما حلو هيك. هون عندنا M&M's من خلص يا ماما عم صور، relax. هذا ال M&M's. والله بتشبه مهرج. وفي كمان هون كارمن ايدك. لا ما حلوة، لأنه حتى أنا عم Guys، هي رموش. بس فرجيكم. شوفوا guys، هدول هيك مثل المصاصة. ما فرجي. طب هي الاشياء. إيميلي فرجتهم هاي، شايفة لا؟ انا ما شفتها. يلا. احنا بعد ايدك شوي. جايبة كمان. جابت لي فيتامين C mask كثير حلو. إيميلي هاي اللي لازم تفتح. لا هي افتحها. طب انا حفتح الحالي. لا ما تفتحي شيء. هاي فازلين. ايه هي فازلين. شو ورجيني، انا ورجيني لك. شوفوا عشان تدهن اجريها المشققين. وين؟ Okay ورجيها ورجيها. هاي هيك تجي كراميل. كمان هاي كيكس، اسمها كيكس إذا عرفتوها. هاي مانيكير. هاي كمان نايلة طلع هون. بلون الأحمر، بلون الكرزي. واخر هديه. لا هدي. واخر هديه هو هذا، مثل تقريبا مثل هذا الاكسسوارات بس باللون silver. ما احلى، كثير حلو. شوفوا بس ان شاء الله الفيديو الجاي بكون لابسه هدول، بس اني هلا لابسه هدول، فان شاء الله الفيديو الجاي بكون لابسه. شوفوا نفس الشيء بال silver، كثير كثير cute. اجاني هون، اجاني هون فستان كثير كثير حلو. كان ايميل هي لو سمحتي. لا. ايميل عم اقول لك شو ساعة واقفة هون عم تطلب مني اعملي هيك وبتخلي ايميلي تفتح. طب انا هي هون. ايوه يلا نروح لهونيك ايميلي. إيميلي. روحي انتي كم. خلص شو بك؟ روحي. ايميلي شو بك انت؟ حسيت رح تضربني. مريضة نفسيا. انت اللي مريضة نفسيا. Okay هي كمان شو اسمه فستان كثير cute للشتوية. Okay شايفين؟ كارمن احملي امي على الواقف ورجينا اياه. كثير لا انا بحملها. لا انا انا Stop. لا انت، لا انت خلص. خلص. لا كارمن. شوفوا ليش هيك انت؟ كارمن. عادي الي ماما. على فكرة انت كثير بتنخاف. لازم تسمعوا كلمة ماما. اميلي ما كارمن خلص اعطيها اياه، اعطيها اياه ماما، اعطيها اياه. خلاص قالت لي انا اعطيها. يلا ورجينا. شوفوا هداك بيجي له رقبة وكمامة طويلة. رقبة؟ قبة. لا رقبة. لا قبة. قبة. مش هيك كمامة طويلة. قبة رقبة عادي. وقصير. يلا خلص خلصنا. هلا عنا هي هدية. كمان فيك تحطيها مثل عالم الناس؟ لا شكرا. انا بحطها. Okay guys شوفوا هون في كريم عطر كثير ريحتهم حلوة. اوه هاي shower، هاي للحمام يعني مو كريم. وهي عطر. عطر. كريم حطيها لو سمحتي. طيب بخليك بخليك شمي ريحتها. Okay صريح. ريحتها حلوة. يلا هلا بدها تفتح لي لاس هذا. هلا اخر شيء. لا ما هو اخر شيء بقى يعني. ايه ورجينا هي ادم، ورجينا هي. Wow ما انتي والله. لا مالي دراما. بلا دراما. بلا دراما. يلا كارمن قومي قومي خلص يا ماما بنات. لا يلا انت شايفتيهم شو عم بيساووا، هلا بدك يعني اقوم وكمل الفيديو معهم؟ يوم كنتي محلي ما كنتي انت كملتي الفيديو. كارمن قومي خلصيني. هلا شو عم نعمل يعني؟ ما عملنا شيء، يلا قومي. لا بلا عملتوا كثير. قومي. قومي الله يرضى عليكي. كثير عملته ماما، هي خربت. هلا شو حيصير هلا؟ أنا خربت الفيديو أحسن، كثير مبسوطة إني خربت الفيديو. انت ايش؟ هلا هيك قلب الفيديو خناقة وقتالة هيك. كلها من سببها هي الجنة. قوموا، لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، تعوذوا من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يلا قومي كارمن. ماني قايمة. على فكرة هي ماني اللي قايمة، لازم أمي أنت تتعود. شايفتيهم شو عم بيساووا؟ ليلاس ما حدا صار يعني ما حدا أخذ هدايا غيرك. والله فتقتينا. فتقتينا، بتعرفي قولي بعدين احكي. ما عاد بدي اصور فيديو. لا لا والله بدك تصوري معنا، بدك تصوري. عادي ما حلو. عادي، الله يرضى عليكي، الله يرضى عليكي ايميلي. خليها تروح إيميلي. احسن. اسكتي انت. لا انت اللي اسكتي. هلا طيب okay. خلص انا ماني طالعه غرفتي، بس ما حقعد اصور فيديو، صوروه لحالكم. يلا بدي هديك، يلا تعوا. ماما خليها تروح. خلص خلص خلص، حاجة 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 حاجة. كوكو. شو؟ قومي ايميلي صالحيها لكوكو، قومي. لا ما بدي شغلة. لخلصنا المقلب، قومي. لا لا انا اسفة كارمن، والله ما كنت بدي اعمل لك هيك وحتى الله. قومي ايميلي قومي. والله قالت بدنا نعمل لها مقلب. عملنا فيكي مقلب. حتى القنينة اللي جبت لها اياها ما صورتوها. ايه والله لك كان في قنينة جايبتها كارمن، وينها؟ ليكا ليكا ليكا، هي القنينة. هي القنينة كارمن عن جد كانت عم تمزح، هي صوري لهم اياها. هي القنينة كارمن اشترتها لليلاس مشان تضلها تشرب مي، لأنه المي منيحة لإلها. عن جد كانوا عم يمزحوا معك وأنا عم بمزح معك، نحن اتفقنا عليك نعمل مقلب. معقول نعاملك بهالطريقة؟ شو انتي بنت جيران؟ افتحي هي طيب. لا ما حافتحها. خلص يلا بلشي انتي، بلشي بالكنزة يلا. كارمن مقلب. Hi guys. والله مقلب. صح بعرف انه مقلب بس ما حلو. خلص ما عاد نعيدها، يلا يلا ورجينا. شوفوا guys، هون في كنزة كتير بتجنن، كتير حلوة. شوفوا style ليلاس بحسه هذا انا. كتير حلو عن جد. كتير حلو. Okay كارمن خلص يلا قومي افتحي هي، اعطيها خلص خليها افتح، افتحيها خلصينا يلا افتحي. حبيبي شو هاي؟ غنولا غنولا. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. اليوم عيد ميلاد كوكو. يلا افتحي هي، افتحي هي. انا افتح. سنة حلوة يا كوكو، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا شوفوا 11، صار عمرها 11. شكرا. والله باينة قد ستي. والله انت قد ستي. Wow شو حلوة هالكيكة. تعي شوفي كارمن اخترعت لك شيء بيشبه الكيكة، تعي ماما. شايفة؟ قلت لك mini tart على شكل كيكة انه رقم 11. شكرا. كل عام وانت بخير. كمان سنة حلوة يا جميل. كمان هاي هدية. لا لا هي أمورة جابت لك اياها. كمان Happy birthday. جبتها. انت شو تحكي انت؟ هاي انا جبتها. Oh my God. هاي انا جبتها. شكرا. Oh my God، الله يبارك فيك. يلا افتحي ورجينا التليفون الجديد. يا عمري. Oh my god. خدي منها ليوقع على التليفون. هات هات انا شوفي كثير حلو تليفونك. من تحت من انا تحت. كمان كبر. من هون شدي. كمان. شدي شدي شدي. بدي افتح الموبايل. ما بعرف افتح. شدي، لا شدي من هون، هي ايه شديها. Okay. افتحي افتحي الشاشة. انا حامل. افتحي الشاشة. يلا 1 2 3. بدي صار كل شو اسمي. كثير حلو ها؟ ايه كتير. ورجيني. Wow عن جد بيشبه موبايلي القديم لانه كان تبعي ابيض. قلت لك هذا ال cover مشان ما يخرب. Oh my God كتير حلو. وهاي كان نهاية الفيديو، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا حبيتوا. واذا حبيتوا لا تنسوا like و share و subscribe، حطوا لنا كتير لايكات واشتركوا بالقناة. Bye.